أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل؟ ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. حسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير. اللهم إنا نجعلك في نهورهم ونعوذ بك من شرورهم. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل؟ ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. حسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير. اللهم إنا نجعلك في نهورهم ونعوذ بك من شرورهم. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل؟ ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. حسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير. اللهم إنا نجعلك في نهورهم ونعوذ بك من شرورهم. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل؟ ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. حسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير. اللهم إنا نجعلك في نهورهم ونعوذ بك من شرورهم. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل؟ ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. حسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير. اللهم إنا نجعلك في نهورهم ونعوذ بك من شرورهم. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل؟ ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. حسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير. اللهم إنا نجعلك في نهورهم ونعوذ بك من شرورهم. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل؟ ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. حسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير. اللهم إنا نجعلك في نهورهم ونعوذ بك من شرورهم. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل؟ ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. حسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير. اللهم إنا نجعلك في نهورهم ونعوذ بك من
شرورهم ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير اللهم إنا نجعلك في نهورهم ونعوذ بك من شرورهم ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير اللهم إنا نجعلك في نهورهم ونعوذ بك من شرورهم ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير اللهم إنا نجعلك في نهورهم ونعوذ بك من شرورهم ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير اللهم إنا نجعلك في نهورهم ونعوذ بك من شرورهم ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير اللهم إنا نجعلك في نهورهم ونعوذ بك من شرورهم ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير اللهم إنا نجعلك في نهورهم ونعوذ بك من شرورهم ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير اللهم إنا نجعلك في نهورهم ونعوذ بك من شرورهم ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير اللهم إنا نجعلك في نهورهم ونعوذ بك من
شرورهم. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير. اللهم إنا نجعلك في نهورهم ونعوذ بك من شرورهم. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير. اللهم إنا نجعلك في نهورهم ونعوذ بك من شرورهم. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير. اللهم إنا نجعلك في نهورهم ونعوذ بك من شرورهم. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير. اللهم إنا نجعلك في نهورهم ونعوذ بك من شرورهم. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير. اللهم إنا نجعلك في نهورهم ونعوذ بك من شرورهم. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير. اللهم إنا نجعلك في نهورهم ونعوذ بك من شرورهم. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير. اللهم إنا نجعلك في نهورهم ونعوذ بك من شرورهم. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير.
اللهم إنا نجعلك في نهورهم ونعوذ بك من شرورهم. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل؟ ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. حسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير. اللهم إنا نجعلك في نهورهم ونعوذ بك من شرورهم. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل؟ ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. حسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير. اللهم إنا نجعلك في نهورهم ونعوذ بك من شرورهم. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل؟ ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. حسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير. اللهم إنا نجعلك في نهورهم ونعوذ بك من شرورهم. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل؟ ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. حسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير. اللهم إنا نجعلك في نهورهم ونعوذ بك من شرورهم. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل؟ ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. حسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير. اللهم إنا نجعلك في نهورهم ونعوذ بك من شرورهم. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل؟ ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. حسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير. اللهم إنا نجعلك في نهورهم ونعوذ بك من شرورهم. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل؟ ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. حسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير. اللهم إنا نجعلك في نهورهم ونعوذ بك من شرورهم. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل؟ ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. حسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير. اللهم إنا نجعلك في نهورهم
ونعوذ بك من شرورهم. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل؟ ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. حسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير. اللهم إنا نجعلك في نهورهم ونعوذ بك من شرورهم. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل؟ ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. حسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير. اللهم إنا نجعلك في نهورهم ونعوذ بك من شرورهم. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل؟ ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. حسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير. اللهم إنا نجعلك في نهورهم ونعوذ بك من شرورهم. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل؟ ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. حسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير. اللهم إنا نجعلك في نهورهم ونعوذ بك من شرورهم. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل؟ ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. حسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير. اللهم إنا نجعلك في نهورهم ونعوذ بك من شرورهم. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل؟ ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. حسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير. اللهم إنا نجعلك في نهورهم ونعوذ بك من شرورهم. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل؟ ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. حسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير. اللهم إنا نجعلك في نهورهم ونعوذ بك من شرورهم. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل؟ ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. حسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير. اللهم إنا نجعلك في نهورهم ونعوذ بك من
شرورهم ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير اللهم إنا نجعلك في نهورهم ونعوذ بك من شرورهم ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير اللهم إنا نجعلك في نهورهم ونعوذ بك من شرورهم ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير اللهم إنا نجعلك في نهورهم ونعوذ بك من شرورهم ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير اللهم إنا نجعلك في نهورهم ونعوذ بك من شرورهم ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير اللهم إنا نجعلك في نهورهم ونعوذ بك من شرورهم ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير اللهم إنا نجعلك في نهورهم ونعوذ بك من شرورهم ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير اللهم إنا نجعلك في نهورهم ونعوذ بك من شرورهم ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير اللهم إنا نجعلك في نهورهم ونعوذ بك من شرورهم ألم تر
تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير اللهم إنا نجعلك في نهورهم ونعوذ بك من شرورهم ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير اللهم إنا نجعلك في نهورهم ونعوذ بك من شرورهم ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير اللهم إنا نجعلك في نهورهم ونعوذ بك من شرورهم ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير اللهم إنا نجعلك في نهورهم ونعوذ بك من شرورهم ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير اللهم إنا نجعلك في نهورهم ونعوذ بك من شرورهم ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير اللهم إنا نجعلك في نهورهم ونعوذ بك من شرورهم ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير اللهم إنا نجعلك في نهورهم ونعوذ بك من شرورهم ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير اللهم إنا نجعلك في نهورهم ونعوذ بك من شرورهم ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل
ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير اللهم إنا نجعلك في نهورهم ونعوذ بك من شرورهم ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير اللهم إنا نجعلك في نهورهم ونعوذ بك من شرورهم ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير اللهم إنا نجعلك في نهورهم ونعوذ بك من شرورهم ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير اللهم إنا نجعلك في نهورهم ونعوذ بك من شرورهم ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير اللهم إنا نجعلك في نهورهم ونعوذ بك من شرورهم ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير اللهم إنا نجعلك في نهورهم ونعوذ بك من شرورهم ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير اللهم إنا نجعلك في نهورهم ونعوذ بك من شرورهم ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير اللهم إنا نجعلك في نهورهم ونعوذ بك من شرورهم ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل
وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير اللهم إنا نجعلك في نهورهم ونعوذ بك من شرورهم ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير اللهم إنا نجعلك في نهورهم ونعوذ بك من شرورهم ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير اللهم إنا نجعلك في نهورهم ونعوذ بك من شرورهم ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير اللهم إنا نجعلك في نهورهم ونعوذ بك من شرورهم ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير اللهم إنا نجعلك في نهورهم ونعوذ بك من شرورهم ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير اللهم إنا نجعلك في نهورهم ونعوذ بك من شرورهم ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير اللهم إنا نجعلك في نهورهم ونعوذ بك من شرورهم ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير اللهم إنا نجعلك في نهورهم ونعوذ بك من شرورهم ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم
بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير اللهم إنا نجعلك في نهورهم ونعوذ بك من شرورهم ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير اللهم إنا نجعلك في نهورهم ونعوذ بك من شرورهم ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير اللهم إنا نجعلك في نهورهم ونعوذ بك من شرورهم ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير اللهم إنا نجعلك في نهورهم ونعوذ بك من شرورهم ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير اللهم إنا نجعلك في نهورهم ونعوذ بك من شرورهم ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير اللهم إنا نجعلك في نهورهم ونعوذ بك من شرورهم ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير اللهم إنا نجعلك في نهورهم ونعوذ بك من شرورهم ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير اللهم إنا نجعلك في نهورهم ونعوذ بك من شرورهم ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم
بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير اللهم إنا نجعلك في نهورهم ونعوذ بك من شرورهم ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير اللهم إنا نجعلك في نهورهم ونعوذ بك من شرورهم ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير اللهم إنا نجعلك في نهورهم ونعوذ بك من شرورهم ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير اللهم إنا نجعلك في نهورهم ونعوذ بك من شرورهم ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير اللهم إنا نجعلك في نهورهم ونعوذ بك من شرورهم ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير اللهم إنا نجعلك في نهورهم ونعوذ بك من شرورهم ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير اللهم إنا نجعلك في نهورهم ونعوذ بك من شرورهم ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير اللهم إنا نجعلك في نهورهم ونعوذ بك من شرورهم ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم
بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير اللهم إنا نجعلك في نهورهم ونعوذ بك من شرورهم ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير اللهم إنا نجعلك في نهورهم ونعوذ بك من شرورهم ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير اللهم إنا نجعلك في نهورهم ونعوذ بك من شرورهم ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير اللهم إنا نجعلك في نهورهم ونعوذ بك من شرورهم ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير اللهم إنا نجعلك في نهورهم ونعوذ بك من شرورهم ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير اللهم إنا نجعلك في نهورهم ونعوذ بك من شرورهم ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير اللهم إنا نجعلك في نهورهم ونعوذ بك من شرورهم ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير اللهم إنا نجعلك في نهورهم ونعوذ بك من شرورهم ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم
بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير اللهم إنا نجعلك في نهورهم ونعوذ بك من شرورهم ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير اللهم إنا نجعلك في نهورهم ونعوذ بك من شرورهم ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير اللهم إنا نجعلك في نهورهم ونعوذ بك من شرورهم ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير اللهم إنا نجعلك في نهورهم ونعوذ بك من شرورهم ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير اللهم إنا نجعلك في نهورهم ونعوذ بك من شرورهم